بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو آخر من فيديوهات سلسلة تعلم ال VBA Excel. إذا اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا في هذا الفيديو كيفاش نتعاملوا مع les strings في ال VBA، يعني ال manipulation تاع les strings. إذا فعندنا في ال VBA كيف ما يعني جميع لغات البرمجة الأخرى عندنا يعني بعض الدوال اللي كتمكننا أننا نتعاملوا مع les strings ولا les chaînes de caractères ولا النصوص باللغة العربية. إذا إلا مشينا مثلا لل view، مشينا ل object browser واختارينا يعني هاد ال bibliothèque VBA، هادي bibliothèque VBA، غادي نلقاو هنا les classes اللي عندنا في هاد la bibliothèque هادي. فمن بين les classes اللي عندنا واحد ال classe سميتو string. هاد ال classe فيه مجموعة من les fonctions ولا مجموعة من الدوال كتمكنني انني يعني نتعامل مع النصوص في ال VBA. هاد الدوال هادو كنلقاوهم في اغلب لغات البرمجة، يعني نفس الدوال تقريبا. اذا حنا ما غاديش نديروهم كاملين في هذا الفيديو، بطبيعة الحال غادي نشوفوا بعض يعني منهم. فانا déjà وجدت هنا مجموعة نتاع les modules، يعني كل module سميتو باسم la fonction اللي غادي نخدمو عليها، وفي كل module يعني ajouté ت واحد ال subroutine. اتفقنا غير باش نسهلو الخدمة وما يكونش الفيديو طويل. ال subroutine عنده كي ياخذ le nom نتاع la fonction اللي غادي نخدمو بها، triple huit démo. غادي نلقاو في جميع les modules غادي نلقاو يعني واحد ال variable de type string، اتفقنا، وكياخد واحد string ولا واحد النص اعتباطي، اتفقنا. غادي نشوفو يعني في كل fonction كيفاش يعني نتعاملوا مع هذا النص هذا. اذا غادي نبداو ب la fonction الاولى اللي هي la fonction length. اذا la fonction length هذه كتعطينا يعني اذا مثلا هاد ال chaîne caractères من شحال من élément كتكون. اذا كتكون من واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10 les éléments. إذا هذه حسبناها يدويا. كيفاش نحصلوا عليها يعني عن طريق الكود؟ إذا غادي ندير debug باش نطبع يعني ال résultat، debug dot print length LEN، كنفتح القوس. هاد الدالة هادي كتاخد واحد ال paramètre de type string، اتفقنا، اللي هو في هاد الحالة عندنا هو هاد ال variable string، اتفقنا، str، نسد القوس. اذا شنو قلنا؟ قلنا بلي هاد ال length هذا اولا هاد la fonction هادي غادي تعطيني يعني le nombre تاع les éléments اللي كيكونوا ليا هاد string اولا هاد ال chaîne caractères هنا. اذا منين ندير exécuter F5، اذا كتلاحظوا انها طلعت لي 10 les éléments في يعني هنايا في هاد la fenêtre immédiate او la fenêtre debug، اتفقنا. اللي اساسي وخصنا نعرفوه ان هاد ال length هادي ولا هاد la fonction راه كتحسب لينا حتى يعني l'espace. مثلا مني غادي ن ajouter واحد l'espace مورا 5 هنا ولا مورا 5 فغادي تحسب، ف l'espace حتى هو كيتحسب ولا الفراغ كذلك كيتحسب. منين ajouter هنا واحد الفراغ مثلا، نعاود تاني دابا ندير exécuter، اذا كتلاحظوا ان العدد ولا هو 11، اتفقنا. يعني هاد ال chaîne caractères راه كتكون ليا من 11 élément باحتساب الفراغ. اذا هذا كان مثال بسيط على دالة length. الآن غادي نشوفو دالة أخرى، نمسحو هذا. إذا غادي نشوفو دالة ال right ودالة ال left. إذا غادي نشوفو دالة ال right. إذا دالة ال right كتمكنني أنني ناخذ واحد الجزء من واحد ال chaîne de caractères انطلاقا من ال right ديالها، يعني من اليمين ديالها. اذا كيفاش غادي نديرو ليها؟ اذا debug، دائما debug dot print، لان كنطبعو في ال debug، debug dot print. اذا debug dot print، la fonction سميتها ال right. ال right كتاخذ لينا deux paramètres، كتاخذ لينا string اللي هو في هذه الحالة ال str. وكتاخد لينا length، يعني شحال من élément بغيتي تاخد من جهة اليمين. فمثلا هاد la chaîne de caractères هنايا A B C D E F G H، الا خديناها من اليمين يعني شحال من élément بغيت ناخد من اليمين هنايا، اتفقنا؟ اذا انا مثلا بغيت ناخد ثلاثة les éléments من اليمين، يعني ثلاثة العناصر من جهة اليمين. اذا مني نعطيه البارامتر 3 نسد، فهنا غادي يعطيني F G H، اتفقنا؟ منين ندير exécuter ال code، اذا كتلاحظوا انه عطاني F G H. شنو اللي كيتحكم ليا في هنايا ولا في هاد يعني العدد نتاع les éléments؟ هو هذا، يعني هاد البارامتر هذا. الا خدينا، الا بدلناه 4، فهنا غادي يعطيني يعني E F G H، غادي يعطيني E F G H من جهة اليمين، يعني 4 les éléments من جهة اليمين. ملي ندير exécuter كتلاحظوا ان عطاني 4 les éléments E F G H من جهة اليمين. اذا هذه كانت يعني ببساطة داله ال right. اذا عندنا بطبيعة الحال الدالة اللي العكس ديالها واللي هي داله left. اذا غادي نمشيو لداله left، هي هذه. اذا نفس ال variable str، و str عنده E او A B C D E F G H. اذا نفس الامر غادي نديرو debug، عفوا، اذا غادي نديرو debug dot print اش غادي ناخدو هاد المرة left، دالة left. left نفس الامر بحالها بحال ال right، كتاخد لنا deux éléments، الاول هو string والثاني هو ال length او لا يعني le nombre تاع les éléments اللي بغيت تاخد من left او لا من جهة اليسار. اذا string عندنا هو ال variable str، بغيت ناخد مثلا انا جوج العناصر، اتفقنا؟ بغيت ناخد جوج العناصر من جهة اليسار. اذا الى يعني نحاولوا نتوقعوا شنو غادي تعطينا هاد la fonction هادي. فهاد la fonction غادي تعطيني جوج العناصر من جهة ال left ولا من جهة اليسار، يعني تعطيني A و B. لان نمسح هذا من هنا وندير exécuter، هنا كتلاحظوا انها عطاتني A B. في حالة بغيت ناخد مثلا ثلاثة العناصر، ملي ندير exécuter run، اذا كتعطيني A B C D. اذا هذه كانت بخلاصة يعني دالة ال left. كاينه واحد الدالة شبيهة ال left وال right اللي هي دالة mid. هاد الدالة هادي، فهاد الدالة هادي ما كتاخدش لينا من ال right وال left، ولكن كيكون عندها واحد l'autre paramètre هو اللي كيحدد لينا ملي تاخد. اذا غادي نديرو debug dot print. اذا غادي ناخدو دالة mid. اذا كتلاحظوا ان في دالة mid كتاخد لينا ثلاثة les paramètres، اتفقنا؟ واحد فيهم optionnel، واحد فيهم optionnel يعني ماشي ضروري، اللي هو ال length. من بعد غادي نشوفو. اذا اول بارامتر اللي هو string، في هذه الحالة عندنا هو str. ثاني بارامتر هو start، منين بغيتي تبدا، اتفقنا؟ منين بغيتي تبدا، يعني في هذه الحالة كنشوفو من جهة اليسار، كنحسبو من جهة اليسار، واش بغيتي تبدا من العنصر رقم 1 أو لا من العنصر رقم 2 أو لا من العنصر رقم 3 أو لا، يعني كتحدد ليه انت منين بغيتي تبدا باش هو ياخذ لك، اتفقنا؟ اذا مثلا انا بغيت نخليه من العنصر رقم 1، مزيان. Deuxième او لا troisième paramètre هو ال length، يعني شحال بغيتي تاخذ. مثلا بغيت ناخذ انا ثلاثة العناصر، فهنا الدالة شنو غادي دير او لا ال mid شنو غادي دير؟ غادي تمشي لهاد ال str هذا، يعني هاد ال chaîne de caractères هادي ولا هاد string، غادي تبدا من l'élément رقم 1 اللي هو A، اتفقنا؟ من هاد l'élément وغادي تحسب ثلاثة العناصر، ها 1 ها 2 ها 3. اذا هي غادي ترجع لينا A B C، اتفقنا؟ غادي ترجع لينا A B C. اذا نمسح هنايا ندير run، اذا كتلاحظوا انها رجعت ليا A B C. مثلا انا الا بغيت ناخذ D E F، بغيت ناخذ D E F، اذا D E F كنلاحظ ان D منين بدات او لا D. فين جات؟ فوسط هذاك، يعني فوسط هذيك string ولا فوسط هذاك ال chaîne caractères، شنو هو la position، شنو هي la position ديالها؟ فكنلاحظوا ان d la position ديالها هي 4. اتفقنا؟ اذا غادي نجي لل start position وغادي ندير 4. اتفقنا؟ اذا في هذه الحالة غادي ياخذ ليا D E F، D E F. اذا منين ندير run كتلاحظوا انه واخد ليا D E F. في حالة مثلا بغيت D E F G، فغادي نغير فقط هذا البارامتر رقم 3، غادي نخليه 4 وندير run، كتلاحظوا D E F G. اذا هذه يعني بخلاصة كانت دالة ال mid. اذا الان غادي نشوفوا دوال اخرى. اذا دوزنا ال right، دوزنا ال left، دوزنا ال length، ودوزنا ال mid. الان غادي نشوفوا L case وال U case. اذا غادي نبداو بال U case. فال U case بكل بساطة كتاخذ لينا واحد string وكتحول لينا ال minuscule لل majuscule. هادشي بطبيعة الحال يعني في اللغة اللاتينية ولا يعني في اللغات اللاتينيه. في العربية ما كينطبقش عليها هذه المساله، لان اللغة العربية ما عندناش بحال اللغة اللاتينيه، يعني ال majuscule وال minuscule. فمثلا غادي ناخدو debug.print، غادي ناخدو U case. هاد البارامتر واحد اللي كتاخدو هو string str. فهاد الدالة هادي شنو غادي دير؟ غادي تحول ليا هاد الحروف اللي هما minuscule ل majuscule. اتفقنا؟ فغادي ندير run، كتلاحظوا انها حولت لينا من ال minuscule a minuscule، A majuscule، b minuscule، B majuscule، الى غير ذلك. اتفقنا؟ كيف ما قلت، فهاد المسألة ولا الدالة هذه كتشتغل فقط على اللغة اللاتينية، اتفقنا؟ أو اللغات اللاتينية. إذا نفس الأمر، عندنا واحد الدالة اللي كتقوم بالعكس، اللي هي دالة L case، L case. فال L case كتحول لينا من ال majuscule لل minuscule. اذا غادي ناخذ نفس l'exemple، غير هنا غادي ندير L case. اذا L case غادي تحول لينا هاد string هذا من ال majuscule لل minuscule. كتلاحظوا انها حولت لنا من ال majuscule لل minuscule. اذا هذه كانت يعني ببساطة دالة L case ودالة ال U case. إذا الآن غادي نشوفوا دوال أخرى. غادي نشوفوا إذا شفنا L case، شفنا ال left، شفنا ال length، شفنا ال mid. إذا غادي نشوفوا دالة replace، دالة replace. إذا فهاد الدالة فحنا كان ولا يعني بواسطتها يمكن لينا remplacer يعني واحد l'élément في واحد chaîne caractères. اذا غادي ناخذ واحد المثال بسيط، غادي ناخذ debug.print replace. فال replace كتلاحظوا انها كتاخذ لينا مجموعة من les paramètres. اذا البارامتر الاول هو l'expression، يعني string ديالنا اللي غادي نشتغلوا عليه، اللي هو في هذه الحالة str. ثم ال find as string، ال find يعني شنو هو l'élément اللي كنبحث عليه ولا اللي بغيت ن remplacer. اتفقنا؟ فمثلا ناخذ مثلا حنا a، حنا بغينا ن remplacer يو هاد a. اتفقنا؟ اذا l'élément هو a، عفوا، اذا l'élément هو a، كنديرو entre deux guillemets. كيقول لك باش غادي ن remplacer، مثلا غادي ن remplacer ب k. اتفقنا؟ L'élément الثاني هو start، منين بغينا نبداو، يعني كنحددو ليه ال position منين بغيتي تبدا. في هذه الحالة فبغينا حنا مثلا نبداو من la position 1. اتفقنا؟ لان الا بدينا من la position 2 فما غاديش نلقاو هاد a، لان من هنا من la position 2 الاخر نتاع string ما عندناش a، اذا ما غاديش نلقاو. اتفقنا؟ امتى كتليق لينا هاد start position؟ المهم كتليق لينا في حاله كنا بغينا ن remplacer واحد l'élément. ولكن حنا كنشوفوا ان هذاك l'élément كيكون معاود مثلا جوج المرات ولا ثلاثة المرات، كنعرفوا انه معاود في هذاك ال chaîne de caractères. فمثلا بغينا نرومبلاسيو هذاك le dernier، اتفقنا؟ ما بغيناش نرومبلاسيو هذوك الاولانيين، فكنحددوا la position ملي كيبدا او la position فين كاين هذاك l'élément الاخراني، او تما كنعطيو start position. اذا start position وال count ولا ال VB compare ولا ال compare، من بعد غادي نشوفوها واش binaire ولا texte. فمن الافضل ناخذوها binaire. علاش ال binaire؟ لان ال binaire كتكون case sensitive، يعني كتكون يعني كترد البال ال majuscule وال minuscule، اتفقنا؟ نشوفوهم مثلا هنا عندنا deux méthodes اللي هما ال binaire compare وال text compare. فإلا درنا binaire compare ماشي هي text compare. مثلا هنا نديرو test على هادي. Alors هنا شنو غادي دير؟ غادي تجي تبحث لينا على A وترومبلاسيه لينا ب K، اتفقنا؟ مثلا هنا عندنا A وحده. الا درنا run فكتلاحظوا ان A ترومبلاسات ب K. مزيان. هنا الا غيرنا من ال binaire لل texte، من ال binaire لل texte، VB text compare، غادي تبقى صالحه، عفوا غادي تبقى la fonction صالحه، يعني نمسح هنا la fonction صالحه. اذا غادي تبقى la fonction صالحه، يعني كتغير لينا A كترومبلاسيها لينا ب K. ولكن supposons كانت عندي هنايا في هاد la fonction a minuscule، اتفقنا؟ في text compare يعني عادي غادي ترومبلاسي عندها A majuscule بحال ال a minuscule، اتفقنا؟ اذا نفس الامر غادي تبقى la fonction كترومبلاسي لينا A ب K. ولكن الا غيرنا ال texte، غيرنا من ال text compare لل binaire compare، فهنايا لا، ال binaire كيفرق بين ال a majuscule وال a minuscule، فهو غادي يجي لهذا ال string هذا وغادي يقلب لينا على ال a majuscule، ما غاديش يلقاها لان عنده هنا a minuscule، وفي ال binaire a minuscule ماشي هي a majuscule. ملي نديرو ال test كتلاحظوا انه ما رومبلاصاش لينا، نمسح هادي باش تكون واضحه، كتلاحظوا انه ما رومبلاصاش لينا A ب K. اذا هذا هو الفرق بين ال binaire compare وال text compare. ال binaire compare كيكون case sensitive، يعني كيحساس لحالة الأحرف من الكبيرة للصغيرة، وفي ال text compare كيكون عنده بحال يعني A كبيرة هي a صغيرة، ما عندوش مشكل. إذا هذه كانت ببساطة يعني دالة replace. الآن نمشيو نشوفو دالة أخرى. هنا شفنا ال replace، شفنا ال right، غادي نخليو هاد split هي الأخرى. إذا غادي نشوفو ال str compare. إذا دالة ال str compare كتليق لينا في حالة بغينا نكومباريو أو لا، يعني نشوفو الفرق أو لا واش كاين فرق بين deux strings، يعني نكومباريو deux strings. فهنا عندنا جوج les strings ولا جوج les variables de type string، str1 و str2. فال str1 a b c d e f g h وال str2 a b c d e f g. اذا انا بغيت نعرف واش كاين شي فرق بين هاد او هاد les deux strings، اتفقنا؟ واش هاد string هذا هو هذا ولا كاين بيناتهم شي فرق. فشنو غادي نستخدم؟ غادي نستخدم دالة ال str compare. اذا غادي ندير debug dot print str compare. str compare كتاخذ لينا يعني ثلاثة les paramètres. ال paramètre الاول هو string رقم واحد، هو str رقم واحد. البارامتر الثاني هو str او string رقم جوج. ومن بعد كيطلب منا يعني ال méthode او ال compare method، واش بغيتي تكومباري binaire ولا texte ولا ال database. بالنسبة لل database compare هذه كنخدمو بها في يعني في l'Access، في l'Excel ما كنخدموش بها. اذا في l'Excel غير اما عندنا ال binaire compare او لا يعني ال text compare. اذا هاد la fonction هادي كترجع ليا اما صفر في حاله كان يعني هاد les deux strings identiques، يعني بحال بحال، متشابهين، فكترجع ليا صفر. وفي حالة كان العكس، يعني كانوا مختلفين، فكترجع ليا واحد القيمة اللي كتخالف صفر. اتفقنا؟ اذا في هذه الحالة مثلا الاولى عندنا، فهاد les deux strings هادو راه مختلفين، هذا G وهذا، يعني واحد فايت الاخر ب H. اتفقنا؟ فهنا غادي ترجع ليا واحد القيمة مختلفة على صفر. اذا ملي ندير exécuter رجعت ليا واحد. ملي كنلقى واحد او حتى كترجع ليا واحد l'entier différent de zéro، كنعرف ان les deux strings راه ne sont pas identiques، يعني راه ماشي بحال بحال. اتفقنا؟ اذا قلنا في ال binaire compare كيكون case sensitive، فإلا درنا H majuscule راه ماشي هي ال h minuscule. اتفقنا؟ هذا هو وهذا راه مختلفين في ال binaire. ملي ندير يعني run كتلاحظوا رجعت ليا moins un، يعني راه ماشي بحال بحال. الا درت H majuscule هنا في هذه الحالة هذه كيوليو بحال بحال. اتفقنا؟ حتى في ال binaire compare اذا غادي ترجع ليا صفر. ملي كترجع ليا القيمة صفر هنا كنعرف ان هاد les deux strings راه بحال بحال. الان غادي نشوفو ال text compare، VB text compare. ال VB text compare قلنا ماشي case sensitive، يعني ال majuscule بحال ال minuscule. اتفقنا؟ هاد الحالة راه هما بحال بحال، يعني غادي ترجع ليا صفر. شفتوها رجعت ليا القيمة صفر. بدلت H majuscule ب h minuscule، نفس الامر، ما غاديش يعني تعرف او لا ما غاديش تلقى الاختلاف بيناتهم، كتقول لك اودي هذا هو هذا، راه بحال بحال. اتفقنا؟ فهي رجعت ليا صفر. كذلك les espaces، راه les espaces نديرو مثلا هادي خليوها H majuscule، نديرو espace هنايا، يعني هنا راه كاين واحد l'espace، فبطبيعة الحال راه l'espace تا هو كيتخاد بعين الاعتبار في ال str compare. هادي راه ماشي هي هادي، علاش؟ حيت هادي فيها واحد l'espace وهادي ما فيهاش. اتفقنا؟ فمني ندير exécuter هنا بطبيعة الحال ما غاديش ترجع ليا صفر. اتفقنا؟ هي رجعت ليا ناقص واحد. اتفقنا؟ اذا مختلفين. اذا هاد الدالة هادي راه جد مهمة، وخصوصا كنستخدموها يعني في les mots de passe، ملي كنبغيو نتاكدو من ال mot de passe وكنخدمو بال VB بطبيعة الحال binaire compare. ال binaire compare هي باش كنخدمو يعني في حالة les mots de passe. إذا إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.